السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللہ تعالیٰ کے فضل سے بفضل الله تعالى سوف تبدأ الجلسة السنوية لجماعتنا في بريطانيا الجمعة القادمة إن شاء الله تعالى. ومنذ بضعة أسابيع يذهب المتطوعون إلى حديقة المهدي لتجهيز مكان الجلسة، ومنذ أسبوع أو 10 أيام فإن أعمال التجهيز جارية على قدم وساق من قبل أعضاء مجلس خدام الأحمدية وغيرهم من المتطوعين. إن تجهيز المكان للجلسة في العراء ليس بأمر هين، غير أن المتطوعين من الخدام وغيرهم ممن يحضرون من مختلف أنحاء بريطانيا يقومون بهذا العمل بمهارة لا يوجد لها نظير عند أي تنظيم آخر في العالم. فهذه العاطفة النادرة لهي فضل من الله تعالى، وقد تولدت في الخدام وغيرهم من المتطوعين ببركة بيعة المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام. فلا يزال هؤلاء الشباب يعملون باستمرار بتفان عجيب في المطر وفي الشمس ليجهزوا المكان لهذه الجلسة التي بدأها سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام. ثم عندما تبدأ الجلسة سوف ينضم إليهم آلاف من المتطوعين الآخرين لتقديم خدماتهم من أجل العناية بضيوف الجلسة وإدارة نظامها على ما يرام. ثم بعد انتهاء الجلسة سيعملون لعدة أيام من أجل جمع العدد والأثاث وتنظيف المكان. هؤلاء المتطوعون الذين يعملون الآن أو الذين سينضمون إليهم فيما بعد إن شاء الله تعالى يكونون رجالا ونساء وأطفالا وبنات وصغارا وشيوخا. فهذه العاطفة غير العادية لخدمة ضيوف المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام لا توجد اليوم في الدنيا إلا في الجماعة التي أسسها حضرته عليه السلام. في هذه البلاد الغربية يعطي الجميع الأولوية للدنيا
ولحطامها إلا ما شاء الله، إلا أن شبابنا الأحمديين يتطوعون بخدماتهم لضيوف الجلسة بمنتهى التواضع. لذا فمن واجبنا أن ندعو لهم بدون انقطاع بأن يوفقهم الله تعالى للخدمة على أحسن وجه، وأن يحميهم من كل شر وهم وأذى. والآن وكما هي عادتنا وكما هو ضروري أيضا، سأقدم بعض النصائح للمتطوعين فيما يتعلق بالضيافة. لا شك أن كل المتطوعين يخدمون ضيوف المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام بكل ما في وسعهم من جهد وعناية كما قلت آنفا، إلا أن فيهم الصغار والجدد الذين يقدمون خدماتهم لأول مرة، كما أن القدام أيضا بحاجة إلى التذكير. لذا فلزام علينا أن نضع في الاعتبار ونذكر أنفسنا مرة بعد أخرى بتعاليم الإسلام وأسوة النبي صلى الله عليه وسلم ونموذج الخادم الصادق له صلى الله عليه وسلم ونصائحه فيما يتعلق بالضيافة، لكي نصل إلى أعلى مستويات الضيافة. يقص الله علينا في القرآن الكريم قصة ضيوف إبراهيم عليه السلام لبيان أهمية الضيافة، فيذكر أنه لما جاء إبراهيم الضيوف كانت ردة فعله الأولى والفورية بعد الترحيب بهم والتسليم عليهم أنه لم يلبث أن أعد لهم الطعام، ثم تحدث عن قلقه بشأن ضيوف لوط عليه السلام بألا يتعرضوا لأي أذى على يد قومه ويكونوا في مأمن من شرورهم. لذا فعلينا أن نهتم بألا يتعرض الضيف لأي أذى ومعاناة، فإن تعرض الضيف لأي معاناة فضيحة للمضيف. هذا أيضا درس نستخلصه من هذه القصة، فينبغي أن نتذكر أن معاناة الضيف ليست بأمر هين يمكن غض النظر عنه، بل أن تعرضه لأي نوع من المعاناة سبة وعار للمضيف، ومن أجل ذلك قد حث الإسلام كثيرا على إكرام الضيف. إن الخصال الحميدة العظيمة التي لمستها السيدة خديجة رضي الله عنها في النبي صلى الله عليه وسلم، والتي ذكرته بها عندما رأته قلقا لدى نزول أول وحي عليه قائلة: إن الله تعالى لن يضيع صاحب هذه المزايا العظيمة أبدا. ونرد مرة أخرى نوضح نقول أن السيدة عائشة قالت أن الله تعالى لن يضيع صاحب هذه المزايا العظيمة أبدا. أقول كان من هذه المحاسن العظيمة أنها قالت له: كيف يضيعك الله وأنت تكرم الضيف إلى أعلى مستوى. ثم إننا نجد في حياة النبي صلى الله عليه وسلم العشرات بل المئات من الأمثلة والواقعات التي تبين كيف أن إكرامه للضيف كان قد بلغ القمة. ثم إنه صلى الله عليه وسلم
وقد علم صحابته وأمته أساليب إكرام الضيف هذه. وهناك واقعات محيرة للصحابة تبين كيف أنهم كانوا يقومون بالإيثار والتضحية النادرة إكراما للضيف، وكيف أن الله تعالى بارك في ضيافتهم وأثنى عليهم. كان من عادة النبي صلى الله عليه وسلم أنه إذا جاءه الضيوف بكثرة وزع بعضهم على الصحابة واستضاف بعضهم في بيته. وذات مرة جاءه ضيوف كثر فوزع بعضهم على صحابته وذهب ببعضهم إلى البيت. يقول الصحابي عبد الله بن طهفة أنني كنت بين هؤلاء الضيوف الذين استضافهم النبي صلى الله عليه وسلم في بيته. أخذنا إلى بيته وقال لعائشة رضي الله عنها: هل في البيت من طعام؟ قالت: نعم، هناك قليل من الحريرة التي أعددتها لإفطارك، حيث كان النبي صلى الله عليه وسلم صائما، فأمرها أن تأتي بها، فجاءت بها في إناء فارتشف منها رشفة أو رشفتين، ثم قال للضيوف: سموا الله واشربوها، فشربناها بدون أن ننظر إليها حتى شبعنا. ثم سأل النبي صلى الله عليه وسلم: هل من مشروب في البيت؟ فجاءت عائشة رضي الله عنها بشراب فشرب منه قليلا، ثم قال لضيوفه: سموا الله واشربوه، فشربنا بدون أن ننظر إليه حتى شبعنا. هكذا كانت ضيافة النبي صلى الله عليه وسلم، فلعله قد أكل من الطعام أو تذوقه قبل الجميع من أجل الدعاء، ليكفي الجميع ببركة دعائه، وقد كفاهم حقا. وهناك عشرات من الأحداث التي تذكر حلول البركة في الطعام بدعاء النبي صلى الله عليه وسلم، حيث شبع كثيرون بتناول طعام قليل. أحيانا يخلق بعض الضيوف وضعا حرجا جدا حتى يفقد المضيف صبره، ولكن انظروا كم هي عظمة أسوة النبي صلى الله عليه وسلم، حيث بات عنده ضيف ووسخ الفراش إما لمرض في بطنه أو عمدا بسبب عدائه للنبي صلى الله عليه وسلم، ثم غادر صباحا باكرا، وأخذ النبي صلى الله عليه وسلم يغسل الفراش فورا بدلا من أن يلومه. باختصار، نرى في أسوة النبي صلى الله عليه وسلم وفي سيرته أنه كان يؤدي حق الضيافة إلى أقصى حد ممكن، وبسبب أسوته هذه نجد في حياة الصحابة رضوان الله عليهم أمثلة رائعة على الإيثار من أجل الضيف. ويا لها من واقعة شهيرة فريدة من نوعها، والتي كلما قرأها الإنسان تمتع بها. وتلك الحادثة هي، أو أقصد، حين نوم أحد الصحابة أولاده من أجل تقديم الضيافة لضيف النبي صلى الله عليه وسلم، ثم بات هو جائعا بدون أن يشعر ضيفه بذلك مطلقا. يقول أحد الأنصار
أتاني النبي صلى الله عليه وسلم ضيفا فجئت به إلى بيتي وسألت زوجتي هل عندك من طعام؟ قالت هناك طعام قليلا أعددته للأولاد. فتشاور الاثنان وقرر أن ينوم الأولاد بطريقة أو أخرى، ثم تضع الزوجة الطعام أمام الضيف وتطفئ السراج بحيلة. فوضع الطعام أمام الضيف، ثم أطفأت ربة البيت السراج بطرف ردائها، ثم تشاور الزوجان أن يتظاهر أمام الضيف أنهما يشتركان معه في الأكل، وإلا فإنه يستحيي ولن يأكل جيدا لأن الطعام قليل. فأطعماه بهذه الحيلة حتى شبع. وفي الصباح جاء الأنصاري إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال له ضاحكا: لقد أعجب الله أسلوبك لإطعام ضيفك حتى ضحك الله منها. فقد أعجب الله سبحانه وتعالى بهذه الضيافة جدا، إذ قد أطلع النبي صلى الله عليه وسلم عليها. فكان الصحابة يؤثرون الضيوف على نفوسهم وأولادهم أيضا. فمن المؤكد أن هؤلاء الناس يرثون نعم الله سبحانه وتعالى في كلا العالمين بالفوز برضوان الله سبحانه وتعالى. لقد نشأت هذه العاطفة في الصحابة بعد مشاهدتهم أسوة النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك، وبعد الاطلاع على تعليمه. فقد ورد في رواية قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فقد ورد في رواية قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. فهذه هي المعايير للمؤمن. فحين يتقدم المرء في الإيمان الكامل يفوز برضوان الله سبحانه وتعالى أيضا. وحين ينال المرء رضوان الله عندها يحظى بنعم الله وآلائه في كلا العالمين. كان من دأب النبي صلى الله عليه وسلم إنه إذا سلم الضيف لأحد من الصحابة سأل الضيف فيما بعد كيف وجد الضيافة. فقد ورد في رواية أنه جاء وفد عبد القيس فقال النبي: يا معشر الأنصار أكرموا إخوانكم. فلما أصبحوا قال: كيف رأيتم كرامة إخوانكم لكم وضيافتهم إياكم؟ قالوا: خير إخوانا، ألانوا فراشنا وأطابوا مطعمنا وباتوا وأصبحوا يعلمون كتاب ربنا تبارك وتعالى وسنة نبينا صلى الله عليه وسلم. فحين أقاموا المجالس فإنما لذكر الله ورسوله، فهي من واجبات المضيفين. فالذين يأتي إليهم الضيوف في الجلسة عليهم أيضا أن يقضوا معظم أوقاتهم ليلا
في ذكر الله ورسوله بدلا من الانشغال في الأمور المادية ولهو الحديث. فليقضوا أوقاتهم في ذكر الحسنات وتعليم البر والتقوى. ففي الضيوف أطفال وشباب يحضر جلساتنا عددا لا بأس به من ضيوف غير أحمديين أيضا مع الأحمديين، فهم يقيمون في أماكن مختلفة، وفي كل مكان فريق خاص بالضيافة. فيجب على أعضاء هذا الفريق أو العاملين أن يقدموا لهؤلاء الضيوف قدوة حتى يشعر هؤلاء الضيوف أنهم جاءوا للاشتراك في جلسة دينية، لا أي مهرجان مادي، كما يجب على هؤلاء العاملين أن يرفعوا أخلاقهم إلى أعلى مستويات، بحيث يجب أن يشغلوا أنفسهم يشغلوا أنفسهم في الأمور الدينية ليلا ونهارا، بدلا من الانشغال في لهو الحديث. فهذا سيؤثر كثيرا في الضيوف أيضا، وسوف يتبين لهم أن هؤلاء الأحمديين قد اجتمعوا في هذه الأيام خالصة لله سبحانه وتعالى، منقطعين عن الدنيا نهائيا، وبهذه العاطفة هم يخدمون الضيوف ويعلمونهم أيضا. فهذا يعد نشاطا دعويا من قبل العاملين، وتتم تربية الأولاد والشباب أيضا. فأمام الجماعة الإسلامية الأحمدية مسافة شاسعة لتقطعها بفضل الله تعالى. لقد فهم الصحابة رضي الله عنهم هذا الأمر، فأدوا حق ضيافة الوفد القادم كما ذكرت لكم مثالا، وقدموا لهم إقامة رائعة وطعاما جيدا، وفي الوقت نفسه سعوا لأداء حق سد حاجاتهم الروحانية والعلمية أيضا، لكي يتمكنوا من تربية أهليهم تربية رائعة حين يعودون إليهم، ويوفقوا لإيصال رسالة الإسلام إلى سكان منطقتهم على أحسن وجه. في نظام الجلسة عندنا أيضا يوجد قسم التربية والتبليغ، وتتشكل الفرق لهما في أيام الجلسة، وتعقد الاجتماعات مع أفراد الشعوب المختلفة وشتى الطبقات ليلا أيضا. فتقديم هذا الطعام الروحاني لأفراد الجماعة وغيرهم من واجب العاملين في الجلسة، فيجب أن ينظم ذلك أيضا جيدا، أو أن يتم النظام بهذا المجال بطريقة جيدة. فيجب أن يتذكر العاملون ويضعوا في الحسبان أن عملهم لا يقتصر على خدمة الضيوف فقط، بل نماذجهم العملية وأعمالهم أيضا جزء من الضيافة. فعليهم أن يهتموا بهذا الجانب أيضا في هذه الأيام. كيف قدم لنا الخادم البار النبي صلى الله عليه وسلم المسيح الموعود عليه السلام نماذج رائعة للضيافة في هذا العصر، وكيف قد قام بالتربية. فأقدم لكم بعض الأمثلة منه. فهناك حادث إكرام الضيف. ذات يوم جاء أحد المبايعين ضيفا إلى حضرته عليه السلام، حيث كانت له علاقة المريدية به، وبحسب ذلك بدأ يدلك قدمي حضرته عليه السلام. وأثناء ذلك دق أحد الهندوس الباب أو النافذة. يقول هذا الصحابي:
هممت أن أنهض لأفتح الباب، لكن المسيح الموعود عليه السلام قام بسرعة متناهية وفتح الباب قائلا: أنت ضيفي. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنه يجب إكرام الضيف. فالجدير بالملاحظة هنا أمران: أحدهما أن الضيف كان من مريدي حضرته، ونظرا لهذه العلاقة قد سمح له حضرته بتدليك قدميه احتراما لرغبته. والثاني إكرام الضيف عملا بأمر سيده ومطاعه صلى الله عليه وسلم. فاندفع فورا إلى الباب وفتحه، ولم يدع للضيف فرصة ليفتح هو، وذلك إكراما له. يقول حضرة ميان بشير أحمد: لقد أخبرني سيتي غلام نبي الذي كان له محل في راولبندي، وكان أحمديا محترما وفقيرا، فقال: مرة جئت إلى قديان لزيارة المسيح الموعود عليه السلام، فوصلت مساء إلى قديان، وكان المطر ينزل بخفة أيضا، والفصل شتاء. حين استلقيت ليلا بعد تناول العشاء ومضى هزيع من الليل، سمعت دقة على الباب، وحين فتحت الباب فإذا سيدنا المسيح الموعود عليه السلام واقف أمامي، يمسك بيده كأسا من الحليب الساخن وفي الأخرى مصباحا. فاضطربت لرؤية حضرته، لكنه قال بمنتهى اللطف: لقد أرسل إلي أحد الحليب، فقررت أن أعطيك إياه، فتفضل واشرب هذا الحليب، فربما أنت معتاد على شرب الحليب. فكان سينتي المحترم يقول: لقد فاضت عيناي بالدموع، وقلت في نفسي: سبحان الله، ما أروع الأخلاق، كيف يتمتع مسيح الله الجليل بخدمة خدامه ويتحمل المعاناة. كان حضرته يطلب إعداد الطعام الخاص للضيوف عادة بحسب مزاج سكان المناطق المختلفة، لكن في أيام الجلسة كان يعد طعام موحد بمقتضى الأمور الإدارية لكي لا تحدث مشاكل كثيرة. لكن اليوم قد تطورت الجماعة كثيرا بفضل الله تعالى من حيث النظام والإدارة وتربية العاملين، حيث يتوفر العاملون المتطوعون، والوسائل أيضا متوفرة جدا. فالجماعة بفضل الله تقدر أو بإمكانها تقدر على تأمين المرافق الكبيرة بسهولة. لذا بحسب نظام الجلسة وإدارتها يهيأ الطعام للضيوف بشكل عام، وبالإضافة إلى ذلك يحضر طعام خصوصي للمرضى وللضيوف غير الأحمديين والضيوف من مناطق خاصة، وهذا لا يكلف شيئا ولا بأس فيه. وينبغي أن لا تكون فيه أي مشكلة، فبعض الناس يثيرون التساؤلات بلا مبرر أنه لماذا يحضر طعام خصوصي، ولماذا يعد طعام خاص لفلان، فعليهم أن يبدوا رحابة الصدر. ولكن يجب أن يوضع هذا الطعام العادي أيضا على مائدة الضيوف الخصوصيين غير الأحمديين الذين يسموا عادة ضيوف وكالة التبشير، ليعرفوا ماذا يأكل عامة الضيوف في الجلسة. ومن الملاحظ أن بعضهم يتناولون هذا الطعام بكل شوق ورغبة، فالأصل أن لا يكون هناك تكلف، إذا يوم كان تأمين الطعام الخصوصي صعبا لم يكن يعد خصيصا، أما الآن فيمكن بسهولة. ولذا من مقتضى إكرام الضيف أن يعد الطعام الخصوصي للضيوف غير الأحمديين. كان الطعام الخصوصي يحضر للمرضى والضيوف الأجانب في ربوة أيضا يوم كانت الجلسات تعقد هناك، فإذا كان الطعام الخصوصي يحضر هنا أيضا فلا بأس في ذلك ولا وجه للاعتراض. ومع ذلك أقول إنه يجب على الأحمديين أن يتناولوا عادة الطعام العمومي الموحد، وكذلك يجب على المسؤولين أيضا، وأقصد جميع العاملين والمسؤولين، أن يتناولوا الطعام العمومي للجلسة.
أما إذا كان أحدهم يواجه مشكلة معينة أو كان مأمورا بخدمة ضيف خصوصي فتناول معه الطعام الخصوصي فلا بأس في ذلك، إلا أنه بشكل عام يجب على كل واحد من المسؤولين أن يقدم أسوة بتناول الطعام العام. كان المسيح الموعود عليه السلام يحب كثيرا أن لا يظهر أي نوع من التكلف من قبل العاملين والمسؤولين، كما كان يحب في الوقت نفسه أن يعامل الضيوف الخصوصيون معاملة غير عادية بحسب مقتضى الوقت، لكن دون أي تكلف. لقد حدث ذات مرة في زمنه عليه السلام أن الضيوف لم يطعموا جيدا ولم يتم الاهتمام بهم كما يجب بسبب غفلة العاملين، فأطلع الله المسيح الموعود عليه السلام أنه لم يتم الاهتمام ببعض الضيوف على ما يرام، فقال عليه السلام بأن الله تعالى أخبرني في المنام ليلا بأن العاملين في دار الضيافة قاموا بالرياء ليلا وبالنتيجة لم يتم الاهتمام بالضيوف كما كان واجبا، بحيث قد أطعم بعض الذين كانوا قريبين من الطعام ولم يطعم بعضهم الآخرون، ولم يؤدي العاملون حق الخدمة كما كان واجبا عليهم. فبناء على ذلك أمر عليه السلام بعزل العاملين في دار الضيافة إلى 6 أشهر أو أمر بعقابهم، مع أن تبعه عليه السلام كان لينا جدا، ولكنه مع ذلك لم يتحمل الرياء والنقص في الخدمة، فعاقب العاملين ثم دبر توفير الطعام للضيوف في دار الضيافة أمام عينيه. باختصار، يجب على العاملين في فرع الضيافة أن يكونوا حذرين جدا حتى لا يواجه أحد أي مشكلة في أي مكان. إن قسم الضيافة مهم جدا في ترتيبات الجلسة، وإتمام العمل في هذا القسم يكفل سير الأمور في أقسام أخرى أيضا على ما يرام. فهذا القسم لا يشمل طبخ الطعام والطعام فقط، بل يشمل تخزين المواد وتزويد الفروع الأخرى بالمواد الضرورية أيضا. فإذا وقع الخلل ولو كان بسيطا في التزويد بالمواد الضرورية يختل نظام طبخ الطعام أيضا، فيتعذر طبخه في وقت مناسب، وبالنتيجة لا تبدأ فعاليات الجلسة أيضا في موعدها المحدد أحيانا. كذلك أن قسم الضيافة يشمل السكن أيضا، فمن واجب هذا القسم توفير الفرش أيضا كما يجب للمقيمين تحت نظام الجماعة. ثم هناك قسم النظافة، أي النظافة بشكل عام ونظافة الحمامات. ثم هناك قسم آخر هو يتعلق بموقف السيارات، فكل هذه الأمور تندرج تحت قسم الضيافة. فإذا كانت هناك مشكلة أو الفوضى في إيقاف السيارات مثلا يواجه الضيوف مشاكل، وإضافة إلى ذلك يحدث الخلل في برامج الجلسة الأخرى أيضا. ثم هنالك نظام إمارة الإذاعة من الطرق الحادث بسبب الأمطار، فتسهيل الأمور المتعلقة بالطرق أيضا نوعا من الضيافة. ثم هناك فرع لتوفير العربات للمسنين والمعاقين. ثم هناك قسم لنقل الضيوف من مرآب استأجرته الجماعة للسيارات، وهذا يستغرق نحو ربع ساعة من موقف السيارات إلى الجلسة. يوقف الضيوف سياراتهم هناك وينقلون منه إلى مقام الجلسة بالباصات المستأجرة، فهذا أيضا جزء من الضيافة، لذا يجب على إدارة هذا القسم أيضا أن تدبره بشكل جيد. باختصار، هناك أمور عديدة تدخل في قسم الضيافة، وإن كان نظام الضيافة
يجري بسلام، تتحسن بقية الترتيبات تلقائيا. كذلك أن توفير الخدمات الطبية للضيوف أيضا جزء من الضيافة. فأرى أن 80% أو أكثر من الأمور المتعلقة بالجلسة منوطة بنظام الضيافة. فيجب أن تذكر كل عامل في ترتيبات الجلسة أن نظام الضيافة لا يقتصر على الذين يعملون في هذا القسم مباشرة، بل كل قسم تقريبا يعمل تحت نظام الضيافة، وأن توفير السهولة للضيوف وإكرامهم والحفاوة بهم وإنقاذهم من الصعوبة واجب على كل عامل. ندعو الله تعالى أن يوفق جميع العاملين لأداء واجباتهم على أحسن وجه، وأن تكون الجلسة ناجحة ومباركة بأتم معنى الكلمة. اليوم هو 14 من أغسطس، وهو عيد استقلال باكستان. فمن هذا المنطلق أريد أن أوجهكم إلى الدعاء أن يرزق الله باكستان حرية حقيقية، وينقذها من الحكام المغرضين والزعماء الدينيين الذين ليس لهم هم إلا تحقيق مآربهم. وأدعو أيضا أن يهب العوام عقلا وفطنة لينتخبوا زعماء أمناء يؤدون حق الأمانة الملقاة عليهم، وأن يوفقهم لفهم حقيقة أن بقاء هذا البلد وسلامته منوط بالعدل وأداء حقوق الآخرين، ويكمن في اجتناب الظلم وفي الخضوع أمام الله تعالى. صحيح أنهم يدعون الإيمان بالله ويقولون بأننا نفعل كل ذلك لوجه الله، ولكنهم من جانب آخر يحمون وطيس الظلم في كل مكان باسم الله رب العالمين الرحمن الرحيم، ويرتكبون المظالم باسم رسوله رحمة للعالمين. وتصب المظالم على الأحمديين الذين لعبوا دورا بارزا في تأسيس البلاد وقدموا تضحيات كبيرة في هذا السبيل. الأحمديون من أصل باكستان حيثما كانوا يسكنون في العالم أوفياء لباكستان على أي حال، ويظهرون ولاءهم لها، ويدعون الله أن يحمي البلاد وينقذها من الأيادي الظالمين والمغرضين. الحق أن بقاء هذا البلاد مهدد بالأخطار من عدو داخلي أكثر من عدو خارجي، وهو معرض للخطر من قبل الحكام والمشايخ المغرضين. فإذا أدوا شؤون البلاد بتقوى الله وخشيته لا يمكن لأي قوة خارجية أن تلحق بها ضرا. على أي حال يجب على الأحمديين أن يدعوا لبلدهم كثيرا أن يهب الله الأحمديين في باكستان أيضا حرية حقيقية، ويسلم هذا البلد من كل أذى. وفي هذا تأكيد على التشديد في الدعاء بهذا الخصوص لبلدنا باكستان. عفوا. بعد صلاة الجمعة سأصلي صلاة الغائب على مرحومين، أولهما المرحوم كمال أفطاب بن رفيق أفطاب من مدينة هدرسفيلد ببريطانيا، الذي توفي في 7 من أغسطس 2015 في مستشفى ليدز بمرض سرطان الدم عن عمر يناهز 33 عاما. إن لله وإنا إليه راجعون. لقد وفق المرحوم لخدمة الجماعة على أصعدة مختلفة. كان قبيل وفاته يشغل منصب قائد الخدام الأحمدية في منطقة يوركشاير وسكرتير التربية في جماعة هدرسفيلد. في الأيام الأخيرة من حياته كان يقود من غرفته في المستشفى حملة تجمع 50,000 جنيه للبحوث من أجل علاج سرطان الدم. فظل مشغولا في خدمات إنسانية وتبليغ الدعوة على مختلف الأصعدة إلى آخر لحظة في حياته. كان علاقة الإخلاص والولاء من الخلافة. عندما عقد الاجتماع الأخير لمجلس خدام الأحمدية كان المرحوم في المستشفى، فركب التلفاز في غرفته وسمع خطابي في الاجتماع مباشرة.
لقد منحته الجريدة البريطانية الجارديان البريطانية لقب مطوع عام 2014. جاء المرحوم إلى هنا لمقابلتي قبل بضعة أيام من وفاته، وعلى الرغم من شدة المرض قضى وقته بكل شجاعة وبشاشة، لدرجة ما كان ليخطر ببال أحد أنه يمر بمعاناة، مع أنه كان في حالة ألم شديد. كان محبا ومخلصا جدا للخلافة. يقول أخوه السيد فاروق بأن المرحوم كان حفيد ابن سيدي الله دنا رضي الله عنه، أحد صحابة المسيح الموعود عليه السلام، في أيام الشغب ضد الجماعة في عام 1953 وأيضا في 1974 تمت محاولة فشل الهجوم على بيت السيد جمال الدين جد المرحوم كمال أفتاف، فكان جد المرحوم أي جمال الدين أسيرا في سبيل الله ل6 أشهر. كان المرحوم مدمث الأخلاق ويساعد الآخرين كثيرا ومحببا عند الناس، يمدحه غير الأحمديين أيضا إلى جانب الأحمديين على خصاله الحميدة، ولم يسمع من أحد إلا مدحه. كان محببا عند الصغار والكبار وعلى علاقة الصداقة معهم على حد سواء. كان يخدم أبويه ويهتم بإخوته وأخواته، وكان ملتزما بالصلوات ونشيطا في أعمال خدمة الخلق. كان مسؤولا على فرع هدية البصر في منظمة الإنسانية أولا. كان يعمل مؤخرا على برنامج تأسيس مستشفيات العيون في أفريقيا الشرقية. كان داعيا إلى الله نشيطا جدا، وما كان يترك فرصة تبليغ الدعوة إلى الله تفلت من يده. فقد عرف الأطباء أيضا على الجماعة أثناء معالجتهم إياه ورعايتهم له، وأخبرني بنفسي أنه ركب في غرفته تلفازا ويريهم برنامج MTA، وبذلك يتوسع مجال تبليغ الدعوة. كان عضوا نشيطا في مجلس سلطان القلم في مجلس أنصار الله، وقد بلغ رسالة الإسلام إلى مئات الآلاف الناس من خلال أكثر من 100 مقابلة مع الجرائد والتلفاز. يقول أخوه الآخر السيد يوسف أن المرحوم كان يحاول دائما بمساعيه الشخصية أن يقرب للجماعة الخدام والأطفال الضعفاء في العلاقة مع الجماعة، ويسعى شاهدا لزرع حب الخلافة في قلوبهم. كان كثيرا ما يأتي بأعضاء مجلس خدام الأحمدية إلى لندن ليصلي في مسجد الفاضل خلف الخليفة، فتوتد علاقتهم معه. كان يوجه الخدام عامة وأعضاء الهيئة الإدارية خاصة إلى الالتزام بالصلوات، وكان يقوم بإجراء عملية بهذا الخصوص، بل كان يأخذ بعض الخدام من بيوتهم لصلاة الفجر. يقول الدكتور حفيظ أن المرحوم كمال أفطاب عندما علم عن مرضه قال له: لست قلقا، بل أنا راض تماما بقدر الله. أكثر ما كان يقلقه بعد اكتشاف مرضه هو تلك المقابلات التي أعدت لمنظمة إنسانية أولا بعد زلزال نيبال، فقال: يجب أن تبث على الهواء هذه المقابلات لكي تعلم الدنيا بخدمات الجماعة للبشرية. قال الطبيب أن حالته كانت مؤلمة جدا، ولكنه كان يبتسم أثناء مرضه دوما. قال: في المستشفى لا ينبغي لنا أن نفوت فرصة تبليغ المسيح الموعود عليه السلام. كان يتمنى لو كان يعرف اللغة أو يعلم اللغة الإنجليزية ليبلغ بها الرسالة أو رسالة الإسلام بالأحرى بكثرة. يقول السيد عابد وحيد مسؤول الصحافة إن السيد كمال إضافة إلى خدماته الدينية الأخرى قد أنشأ العديد من صلات جديدة لمكتبنا في أوساط الإعلام، وكان يقنع الصحفيين ليشاركوا في الجلسة. وبعد إقامة لجنة الإعلام المركزية كان كثيرا ما يتصل ويسأل عن جهود السيد آدم ووركا الذي هو عضو في اللجنة، وإذا رأى أي تقصير كان يقوم بحماس شديد. لا بد أن نفهم أهمية هذا العمل. وكان في أيام الجلسة يأتي للمكتب رغم قلة النوم، ومع ذلك كان يبدو أنشط منا جميعا، وكان لتفكيره الإيجابي وطبعه الطيب تأثير حسن على الجميع. وكان لا يتكلف عند إنشاء الصلاة، فكان ينشئ صلات دون مخاوف وخجل. ثم يقول: أصبح موته أيضا سببا لإيصال رسالة الأحمدية عبر الوسائل الإعلامية، لأن BBC
وغيرها في ويلفس لتغريف تلغراف أيضا، وغيرها نشرات مقالات عن وفاة أي الصحف المحلية، وأشاد بذكره الرجال الإعلامي في المواقع الاجتماعية واعترفوا بخدمات الجماعة. مثلا قالت صحيفة ATV السيدة هيثر كراك: لا ينبغي كصحفية أن تكون لدي قلة الكلمات، ولكنني أشعر بالحزن الشديد على وفاة السيد كمال، بحيث أن أناسا طيبين يرحلون من هذه الدنيا بهذه السرعة، فالآن ينبغي أن نبقي اسمه وعمله حيا. وكذلك تقول مديرة ATV في يوركشاير السيدة مارغريت: كان إنسانا طيبا عدوفا، وكان يبدو من رؤيته أنه عاش حياة مفعمة بالسعادة، وسوف نقوم بتقديره على قناتنا. يقول رئيس جماعة هيدرسفيلد: كان مطيعا جدا، وكان يعشق الجماعة والخلافة لدرجة الجنون، وكنا نغبطه على ذلك. كان ملتزما بالصلاة ولا سيما صلاة الفجر، وكان يملك حماسا شديدا وشوقا لخدمة الخلق، وإذا تأخر في إرسال تقرير أحيانا وسألته فكان يعتذر فورا. وكان غير الأحمديين أيضا يمدحونه لأعماله الخيرية. وأما تبليغه فكتب إلى الجميع عن شوقه للتبليغ، وأنه كلما وجد فرصة بدأ بالتبليغ. يقول سيد محمد علي من هارتلي بول: وجدنا فرصة الذهاب إلى إيرلندا للوقف المؤقت، فكان السيد كمال قائد المحافظة وكنت قائد الجماعة المحلية، ولكنه جعلني أمير الوفد، ولم أشهد أي تقصير منه في احترامي وتكريمي وطاعتي. وكان يهتم خصوصا بأداء صلاة التهجد، وكان يقوم بالتبليغ بحماس وحرقة. وهناك مبلغ الجماعة في إيرلندا سيد إبراهيم نونان، كان المرحوم يسأله عن كيفية تبليغ المسيحيين، ويقول: وجه خادما رفاقنا في السفر إلى قراءة كتب المسيح الموعود عليه السلام، وبعد ذلك اختبره أيضا، وكذلك كان يمدحه الخدام الآخرون الذين يخدمون الجماعة. يقول رئيس سابق الجماعة هيلسفيلد: أعرفه منذ الطفولة، كان طبعه مختلفا عن باقي الأطفال، لم يكن يتشاجر مع أحد ولم يكن مشاكسا، وكان يحترم الكبار منذ صغره، وكان يتوق إلى خدمة الجماعة لحد الجنون. لن يكون من المبالغة القول بأنه كان يوفي بعهده بكل معنى الكلمة، وكان داعيا إلى الله مبلغا ناجحا، وحيثما وجد فرصة بدأ التبليغ، وكان يعطي الناس المواد التبشيرية بكثرة ويدعوهم للمجيء إلى احتفالات الجماعة، وكانت دائرة معارفه واسعة، فكان يبشر في كل مكان. يقول أحد الخدام: كان هادئ الطبع ويبقى مستعدا لخدمة الدين دوما، ولم يكن يتقدم ويبرز، بل كان يستمتع بالعمل في الخلف، ولم يكن يعمل بشيء بهدف المدح، وكان ينصح الآخرين بتوطيد العلاقة مع الله تعالى، وكان يحب القرآن والحديث ويتوق لقراءة الكتب، وكان يقرأ كتب المسيح الموعود عليه السلام بشوق ورغبة، وكلما وجد كتابا باللغة الإنجليزية أخبر الآخرين فورا بأن ترجمة الكتاب الفلاني متوفر الآن باللغة الإنجليزية، فعليكم أن تقرأوه. الحاصل كان يتحلى بميزات عديدة، رفع الله درجاته، وأعطى والديه المسنين الصبر والسلوان، وهيأ لهما أسباب الراحة والطمأنينة، ووهب إخوته وأقربائه الآخرين أيضا الصبر والسلوان. والجنازة الثانية هي للسيدة محمد نعيم أعوان الجنازة الثانية هي للسيد محمد نعيم أعوان ابن السيد مشتاق أعوان من ألمانيا، توفي غرقا في نهر راين في ألمانيا عن عمر يناهز 36 عاما، وغرق معه ابنه عن عمر يناهز 12 عاما، فتوفي كل من الابن والأب، إن لله وإنا إليه راجعون. كان قد ذهب إلى ألمانيا في 31 يوليو تموز من لندن، لأنه كان يقيم هنا في هذه الأيام، وذهب مع زوجته وأولاده
الثلاثة لزيارة والديه، وهناك كان يستحم مع أولاده في الماء القليل الغور على الشاطئ الرملي لنهر راء، إذ مرت بهم سفينتان كبيرتان فتدفقت أمواجا عاتية، وهذه الأمواج العاتية أحاطت ب5 أفراد من عائلته وسحبتهم إلى داخل الماء، ولكن كان هناك شخص ألماني موجودا في الموقع فأخرج 3 أفراد بجهد، ولكن عندما رأى السيد نعيم ابنه يغرق فلإنقاذه قفز في النهر، وأظن أنه كان موجودا فيه من قبل فتقدم لإنقاذ ابنه، ولكن جرفت الأمواج الابن والأب وعثر على جثمانه في اليوم نفسه، وأما الابن فوجد جثمانه في اليوم التالي. كان المرحوم حفيد صحابي المسيح الموعود عليه السلام المولى محمد إسحاق رضي الله عنه، وابن أخي الشهيد مبارك علي أعوان من لاهور، وحظي بخدمة الجماعة في يوزنبرغ رئيسا للجماعة هناك، وتطوع كثيرا في العمل التطوعي أثناء بناء جامعة يوزنغن. انتقل إلى بريطانيا مع عائلته سنة 2005، وهنا أيضا كان عضوا فعالا في مجلس خدام الأحمدية، وكان يأتي المسجد، كان يواظب على المجيء المسجد، وكان يخدم في الحراسة إضافة إلى اشتراكه في العمل التطوعي بحماس، وتشرف بالعمرة أيضا منذ 3 سنوات. كان إنسانا خلوقا ودمثا، وترك من دويه زوجته وابنتيه راضية أعوان بعمر 10 سنين، ونتاشا أعوان بعمر 14 سنة، و3 من إخواته اللواتي هن أصغر منهم. يقول فاروق أفطاب، وهو أخو كمال أفطاب الذي تحدثت عن جنازته أيضا: أعرف السيد نعيم أعوان منذ سنوات عديدة، كان دمث الأخلاق وصالحا ومساعدا للآخرين، وكان يواجه مشاكل كثيرة قبل مدة ولكنه لم يذكرها أمام أحد ولم يطلب أي مساعدة، وكان نموذجا حسنا من هذه الناحية أيضا. يقول رئيس جماعة مسجد الفضل: كان يتقدم لمساعدة الآخرين كثيرا، ولكن لم يكن يحب أن يصبح هو عبئا على أحد، ولم يكن يخبر أحد بمشاكله. وكذلك يقول رئيس جماعة هامبورغ في ألمانيا: كان من المقرر عقد جلسة تبليغية مع بعض الأحباب الألمان، فوصلت مركز الصلاة لمراقبة الأمور، فرأيت السيد نعيم أعوان الذي جاء إلى ألمانيا للقاء والديه وأخوته، رأيته يعمل ففرحت للغاية، فقلت له: كيف أتيت هنا؟ فقال: قدمت هنا مع أخي لكي أشترك في الخدمة، وهكذا يكون لي أيضا نصيب في التبليغ. كان يشترك في خدمة الجماعة في كل جلسة في بريطانيا أيضا. يقول السيد عاصم: كان يأخذ إجازة شهر كامل لكي يشترك في أعمال التطوعية في حديقة المهدي من الصباح حتى المساء في أيام الجلسة. وأعيد، يقول: كان يأخذ إجازة شهر كامل لكي يشترك في أعمال تطوعية في حديقة المهدي من الصباح حتى المساء في أيام الجلسة. وكان يقوم بواجباته بالجهد والأمانة، وكان قوي الأعصاب ويعمل بجهد جهيد، ولذلك كانت الأعمال الثقيلة من كل نوع تسلم إليه. رفع الله تعالى درجاته وهبا ذويه الصبر والسلوان، وكان سبحانه وتعالى بنفسه كفيلا لبناته. آمين.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.